تحياتي الى ورود زهير. هاي النجف، مرقد الصدر هذا. والله ورود زهير كلامك بمحله، وكلامك موثوق واكيد. العراق يحييكم.